لي رفيج، فرفيجي وياي من الصغر، كبرنا سويه، اعطيته المفتاح مال برج. رحت رجعت لقيت التارة ما موجودة، استهضمت، فكتبت هاي القصيدة. القصيدة تقول: إش ما يكبر برج وش ما تربى طيور، صعبة كلش لما صاحبك يخمط المفتاح. لو ما باب البرج مقفول كان ما الطير مني راح. ياما جيك بتار وتردني كئيب وخاطري تكسره ولا تقول اجبره. ياما جيك بتار وتردني كئيب وخاطري تكسره ولا تقول اجبره. انا كل امنياتي اخذ الطير القديم، كان الطيور افراخ بس انت شعره. واقول مرة انا وصاحبي طيرنا تار وكانت الدنيا عصر. مرة انا وصاحبي طيرنا تار وكانت الدنيا عصر، وصدفة لاقانا سطح كلش كبير والعبرته يريد ضرعان وسمر. صاحبي وما قدر يعبر، قلت له مد روحي جسر. صاحبي وما قدر يعبر، قلت له مد روحي جسر، وقام يشمر فوق حجار. هو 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 قام يشمر فوق حجار وطلع كل الوادم، قام يشمر فوق حجار وطلع كل الوادم. وسلامتكم وسلام.